اول مرة بغيت ندير واحد الاحتفال ديال البيض، البيض ومطيشه. غادي ندير واحد الوجبة ديال البيض ومطيشه كما تلاحظون الان. بنحتفل اليوم براسي. قربوا قربوا عندي، شوفوا عندي الوجبات من الوجبات. بغيت ندير كما تلاحظون البيض ومطيشه. كنقورو مطيشه من الوسط اللي هي تيقولوا ليها الطماطم ديال المطيشه. كنقوروها من الوسط تجي بحال هكا، كنقوروها من الوسط تجي بحال هكذا مطيشه باش تجينا واحد اللذة. اول مرة في العالم بغيت نطيب البيض ومطيشه، كنعمل ليها بحال هكذا، تنقوروها من الوسط. البيض ومطيشه، كنعمل الوجبة ديال البيض ومطيشه والديكور كما تلاحظون الان. الشمع مضيء والفلفله، ها هي الفلفله حتى هي تنقوروها من الوسط. تنشدو البيض ها هو كما تلاحظون البيض. اول مرة في العالم كنطيب البيض والديكور مع مطيشه. كنطيب البيض والديكور مع مطيشه. خصني نزيد نهز الطبلة هنا، الطبلة خصني نزيدها هنا، هنا الطبلة باش بعدا كنظف المكان باش نجيب الطبلة. ولا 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 تكرفست تكرفست والله الا تكرفست. كنعملوا ليها بحال هكذا الديكورات ديال البيض ومطيشه والشمع. كنضويو بالمطيشه، كندير البيض ومطيشه ديال الطماطم بالشمع، وكنطيب واحد الوجبة. قربوا عندي، راه هادشي ما بغاش تصاوب لياش. خصني هنايا الكاميرا، خصني انا دابا الكاميرا مانان اللي بيعاود يصورني، حيت بوحدي ما كاكش والو. حتى الشمع تقاد ليا، ولا ولا الشمع تا هو تقاد ليا، والجواب مازال ما، والوجبه مازال ما وجبات. الشمع تقاده والوجبه مازال ما وجبات ديال البيض ومطيشه. خصني نزرب على هادشي كما تلاحظون الان. البروتينات، ها هو البروتينات. كنهرسوا البيضة الاولى وكنكبوها في الطماطيش، في الطماطم كما تلاحظون الان. تنطيبو، ها هي البيض ومطيشه. اول واحد في العالم كيوجب البيض مع مطيشه. الشمع بغيت قايدة ليا باش ناكل مع الشمع ومطيشه.